خرد بيشين بيشين دنيا دبنجا خرد بيشين بيشين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله كبر روح كبر روح أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. خربط لحد المطوع. وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. هلا هلا بالنسيب. كل عام طيب، عيدك مبارك. انت بخير، الله يعود عليك كل سنة وكل حول ان شاء الله. علينا وعليك يا النسيب. بالمبارك بالمبارك. سبحان من عطاك اجل لهالعيد. سبحان صراحة نسيبك انت سويت لي قدر وهيبة قدام الناس صراحة. نعم انا سالف بس. لا لا كبر كبر تلتهي بالتكبير. كبر كبر اكبر الله كبر انا ليك كبر. ايه كبرت راني. حرام الواحد يقولكم عيدكم مبارك. الله لا يبارك فيكم ولا في الشف. انا بسير اصلي صلاة العيد وعقب ازور الارحام وبسلم عليهم. ترى المركز عندكم زين. عيدك مبارك يا سيد سويلم. الوالدة مسوت لكم فريد لحم على كيف كيفك. الله يبارك فيها يا البركة، سلم عليها وبارك لها بالعيد. سمعوني زين ما زين، المركز عندكم والزيارة ممنوعة. عندنا حرامية ومجرمين، الزيارة شو؟ ممنوعة. وهذا الباب توصدون وتسكرونه زين ما زين. زين ابوي؟ تسلم. يلا ابوي برخصتكم. الله أكبر الله أكبر. نسيب نسيب بس منك انت اليوم سويت لي قدر وشان عند الناس كلهم. تعرف ان اول مرة في عمري انا ها اصلي بالصف الاول بالمصلى، اول مرة بعمري ها اكبر بالناس هذيلا كلهم. نسيبك نعم ما قصرت. الله اكبر الله، خلنا نكبر ونهلل مالك. عيدك مبارك سيدي سويلم. كل عام وانت بخير. عساك من العايدين. علينا وعليك ان شاء الله. الله يعود عليك كل سنة وكل حول ان شاء الله. اللهم امين. بالخير والصحة واليمن والبركات. هيبة هيبة ما شاء الله عني، كندوره هيبة، بصديري هيبة، بدريس هيبة. انا ابوه حتى سلام ما يسلم على وادم حتى في العيد. دمت انت شوف مخبوه حتى ما فيها عيديه، يلعب فيها الهواء فاضي مخابي. ما ندل عنه. كيف كذا نسيبك اشوفك جايب مدفع وابوي لا ابقى ليوم الا ابقى لا يكون دكاك سمعني وانا اكبر بالمصلى. اي دكاك دكاك خلاص ابوي انساه، دكيت بنقعه سويته بالقاع. هذا بس لو اي الروح بس تطمط دنا ابو لا ينقع نقع يشل المصلى واللي فيه. يقول لك اهل ابو ظبي واهل دبي واهل الشارع يتباهوا فيه. يفتخروا فيه، يعتزوا فيه. نعم كل عيد زين يحطوا مدفع ودبم ودبم ومروح. نصيبك بما اني انا حبوب الفريق، شو رايك يعني تكمل جميلك وما تردني؟ مثل ما خليتني اشوف الهلال واولع الضوء وخليتني اكبر بالمصلى، دخيلك كمل جميلك يعني وخلني انقعه، خلني انقعه عشان تستوي لي هيبة وقدر كذا نفس هيبتك يعني. وش يا بالطين للقطين بارك الله. ايه مدفع ده مدفع، مدفع لكن من هب ودب زخزنب ونقعه مدفع. انا ما انا اذا ما اعطيتك 500 ربيه، انا كنت مسوي الخرده حق اليهال عيديه ابى اعطي لهم، لكن خذ انت بس خلني انقع عشان يقولوا لي انا ناشع المدفعشي. اي بس نسيبك يعني لومتني يعني، انا احس يعني مستحر منها والله، عيديه صغاريه. قوموا لصلاة عيد الفطر يرحمني ويرحمكم الله. انت تسوى صغارية الفريق هيلا كلهم نسيبك، دخيلك خلني انقعه، ابغى اسوي لي اسم بين الفرقان وفريقنا يعني، اباهم يسموني ناشع المدفعشي. والله لومتني والله يا نسيبك يعني. عباب المصلى وش اقول لك؟ يلا لا حول ولا قوة، باخذهم امري لله. اسمعوا هذا المدفع انا لاكنه وحاشينه وتارس كبده بارو طول الليل وانا احشيه مرة لين لا يعكبده، زين ابوي ما يحتاج، مقبل انه ليك على الغبه بس يود ذنبه وانشعوا دبم ابا هالمصلى زين لاختر لوادم الطير. بس نسيبك انا اشوف نيشانك غلط، البحر ابوي والغبه منه وانت لاف انه هالصوب. انا بسالك المدفع انا عاطني لك ولا انت اللي عاطني لي انا؟ انت تعلمني وين اليبل وين الغبه؟ اخر عمري. اسمع ابوي انا مقبل انه ليك على الغبه على البحر، من ينقع بيسوي شو؟ بم شوية بيعر يروح وين على محدق النغر. زين ابوي يود من يقول شو؟ من خلص مطوع ما هذا من خلص صلاة العيد مبارو. زين ابوي مبارو تم هنا. ها نيشن بارك الله فيك. وانا اقع المدفع اليوم، بنقعه عشان يعرفوا انه ناشع انا هي اللي منقع عليهم المدفع حق العيد. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ما صلى مصل وكبر، الله أكبر ما صام صائم وأفطر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. أيها الناس، ليس العيد من لبس الجديد، إنما العيد من خاف يوم الوعيد، فأطلقوا ألسنتكم بذكر الله لا إله إلا الله، وأطلقوا قلوبكم بتقوى الله، وأطلقوا نفوسكم بالتصافح والتسامح. قال ثلاث مرات أطلقوا، يعني يقصدني أنا. افهم يا فهيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله سلم سلم. صار شو مستوي؟ هذا يكون ذكاك وجماعته. ناشع هذا ناشع ما غيره. ناشع. استغفر الله رب العظيم من كل ذنب عظيم. الله يصلحك. استغفر الله رب العظيم، هذا ما بيسلم من بلاوي. يلا يا قود، سويلم وين؟ سويلم وين؟ يلا وينهم؟ كمل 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 كمل. الحقوا يا جماعة الخير، الحقوا، الحقوا يا جماعة الخير، الحقوا، مركز الشرطة انقصف. الحقوا يا جماعة مركز الشرطة يقول لي قصف المركز. أيها الناس، عليكم بمخالفة الطريق، فمن أتى من طريق فعليه أن يرجع من آخر حتى يأخذ أجر الطريقين. عليكم بمخالفة الطريق. لا إله إلا الله. حسبي الله على السكنات، حتى في العيد الناس ما صرت مشرف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله الله فينا. لا حول ولا قوة إلا بالله. كله يا قوت. حطها حطها حطها. الله الله فيه. شلوه الله الله يا قوت. الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا يلا يلا. وين وين وين؟ تعال تعال. عندك مبارك، عندك مبارك، عندك مبارك يا قوت. عندك مبارك، ما فيك إلا العافية، ما فيك إلا العافية. كل عام وأنت طيب. خشوا الجنب، خشوا الجنب. يا جماعة صف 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 النار، صف النار، صف النار، صف النار، صف النار، صف النار. هلا سويلم، مبارك عيدك، سلامة المركز. الله لا يبارك فيك ولا في الخلفة اللي جبتها وبلشت الفريق فيها. وانت وين؟ ناشع وين؟ ناشع ما قال هذا عيد بمر على ابوي وبسلم عليه، بصراحة ما شفته. الله لا يسلمك ولا يسلم ولدك. اسمع، عندك من الحين لين ما تغطي الشمس، إذا ولدك هذا ما سلم نفسه بالطيب انسى انسى ان لك ولد اسمه ناشع. تسمع؟ ما اسمع. تسمع ولا لا؟ اسمعك اسمعك. الله لا يبارك انت فيك ولا في الخلف اللي جبته. عرفتوا ليش قلت لكم انسحاب؟ ليش يا عمي؟ علشان خايف على ارواحكم. الجماعة شكلهم ماخذينها بالقوة، اسلحة وبارود. الجماعة جاهزين بالقوة. خاشع هذا طلع مو بهين، عثر راس ومن ورا ناس. يا عمي دكاك، الغنيمة ربطناها وجاهزة. يعطيكم العافية. الله يعافيك يا عمي. الفزعة الفزعة الفزعة. دكاك اللي بديككشي أغ علي وعلى عذابي. هذا صوت طلق نار يعني من هالصوت. الظاهر على شويلم هذا مرة مو بقادر يسيطر على الوضع. روح تحرك صوت طلق النار، حرك القوة كلها. لا ابقى لا يوم الا ابقى. ايوه، دفتر التعهدات. خاشع هو يا مال، خاشع هو يا مال، خاشع سرقة، ناشع ما لي شغل فيك، أبو مطوة ما لي شغل فيه، خاشع خاشع. الوي. طوف طوف طوف، ادخل، لا بارك الله فيك من حرامي. خير ابوي خير، عسى ما شر، شو صاير؟ من وين بينا الخير دام هالاشكال موجودة بالفريج؟ الا قول لي سويلم وينه؟ سويلم ساير قال على الدنيا دوار ناشع، وياقوت ومسلم طايحين بالدختر تعبانين. هالردي هذا زخ عيال اختي بالسكه، مكفخنهم وضاربنهم وماخذ عيديتهم، اطفال براءه. سرق فلوس يهال صباح العيد، سرق عيديتهم يا ما تستحي وهم يتامى. خاشع اشوفك غزرت انت، امهم وابوهم حيين، تيتمهم انت على كيفك. جايم امهم وابوهم حيين، انت وش يا خلهم يجي من وكلك انت. اسمع انت، عيال اختي اقول لك، عيال اختي. خلاص ما عليه، الريال انا استلمته وتوكل على الله، مالك الا بيضرب به. روح روح مرة، خلاص روح. جزاك الله خير، لكن تصدق ربشنا من صباح الله خير ربشه، اي نعم، ما خلانا نزور ارحامنا. هو انت تعرف يا خاشع ان الرحم تقول وصل الله من وصلني وقطع الله من قطعني، وانا ما احب اكون قاطع للرحم يا خاشع. قطعت ارحام دويش ما خليته يزور ارحامه يا قاطع الرحم، ما مخليني يسلم على ارحامه. دويش توكل على الله. والله يا خاشع اني اشوف فيك هيبة سويلم. نعم توكل على الله، توكل وخلى الولد عندنا، اذا ما اشتغل فيك شغل الله وامسح فيك الارض اليوم ما اكون انا. مشكور مشكور يا خاشع، خلى القانون ياخذ مجراه، وانا اقول لك في امان الله. الله يقدر بقدرك، توكل على الله. الله توكل على الله. مشكور، جزاك الله خير. الله يطول عمرك. في امان الله فيك. طلع على 20 ربيع. عيبتني، طلع الباقي. ما عندي شيء حبيبي، انت ما تخشم مخابيك، انا عارف انك تقص علي انا. هذه وش؟ هذه وش؟ هذه ما فلوس، هذه ما فلوس. وين ابنها؟ اهل افريقيا معيدين علي. اسكت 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 على الكذب، معيدين عليك، ما اشوفك كيف معصوره تقول زي عنها كلب. توكل على الله، يلا روح روح. انا ابو عيدك مبارك، كل عام وانت طيب، عساك من العايدين، الله يعود عليك كل سنة وكل حول ان شاء الله. يود هذه عيديه من عندي وتستاهل كل خير يا ابو مطوع، جزاك الله خير فزعتني على طفه المركز. روح، عيدك مبارك، كل عام وانت طيب. شياطين الارض تناقض في وجهي. طلع 20 ربيه اللي سرقتهم عن اليهال، ولا والله لا طلع روحك العيد. طلع. صدق يوم قالوا الدنيا دواره ودعوة المظلوم مستجابة يا ناشع. تبغي تخوفني انت ونسيبك بالمدفع؟ تتحرى دم الحلال اللي سفكتوه بيروح بلاش. وابوك يا لبو، انا حد داعي علي، انا شارد من الموت واشوف الموت هنا قدامي يلوش. الموت اللي تشرد منه بعدك ما ذقته، تتحسبني ما بسمعك. حرقني بوادي ولا تحرق فؤادي. يوم تعرف ان اليوم عيد يا المعيدشي، ليش ما تعيد ويا عيالك بدال ما تزخني يا المزيخكشي؟ منو قال لك ان اليوم عيد؟ يوم العيد عندي يوم احط السكين في رقبتك واسيل الدم. عمي دكاك، في قوة من الشرطة جاية، كلهم مسلحين. سحاب. المرة الاولى جايب لي مدفع، وهذه المرة الثانية جايب لي قوة، المرة الثالثة ثابتة يا الجاسوس. انسحاب. حرك. ويش؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم سكنه في مساكنه، اللهم سكنه في مساكنه، اللهم سكنه في مساكنه، اللهم سكنه في مساكنه. سلم نفسك، المكان كله محاصر. اي حركة خطره منك بتجيك حركة اخطر. ارفع ايدك، سلم نفسك. شو هالعيشه؟ بقول لك انت ورا ما تشوف لك صرفه مع ولدك، ترى ذبح البنت من الهم. شو هالريال ذي اللي في رمضان مخطوف وصبحية العيد شارد؟ يا بلقيس الله يهداك، الغايب حجت معاه. اي حجه؟ اقول لك منقعد مدفع على مركز الشرطة ومذبحن خلايق الله، تروح تقول لي الغايب حجته معاه؟ ايه الله يرحمك يا هو يا مال اللي كان ولده بس خاشع لو يفكر يقل ان كان يابا وصلخ يلد صلاخ من عليه وخلاه عبرة لمن لا يعتبر. ريال ما يات الريايل من عقبه. والله ما اكون انا مفلح ولد سعدون كسله ان ما راويتك منهم الريايل. عظم الله اجرك يا غزاله. قول لي الحين شو اللي داير بينك وبين المرحوم؟ منو المرحوم؟ انا ما اعرفه ولا اندل عنه. ترى القبر جديد وبعيوننا شايفينك وانت تدفنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. انا وش دخلني؟ انا ما لي خانه. طيب يعني كلمة منك وكلمة منا وصار اللي صار. ها؟ خبرني شو صار. كيف كذا؟ انا لا كلمته ولا هو كلمني حتى اساله. ابوي القبر كان ينفس وانا سديته. نعم. لا حول ولا قوة الا بالله. طلعوا الجثة وهاتوا لي هذا. وين ودوني؟ وين ودوني؟ وين ودوني؟ تيب المدفع امس فعلت فينا خير وطفيت نار الفتنة وفكيتنا من مصيبة، جزاك الله الف خير. تقوم اليوم الصبح تجيب مدفعك المصلى ليش؟ شوي لما انا قلت يعني بفرحكم الدنيا عيد. لا من الله خلقنا وتخلقنا واستوينا نفرح من غير مدفعك. انت متفق يا نسيبك انكم تقصفون المركز بمدفعك؟ الله يبارك فيك سويلم، انا عارف انك تدفر تهم عليته. لا لا ابوي لا متفق ولا شيء، انا جايينك الحين بروح بفتح علي بلاغ ناشع. ويوم ما رمت تفتح بلاغ قمت فتحت إدارة السجن بمدفعك. ها؟ ولا قوة إلا بالله. سويلم الله يرضى عليك، الدنيا عيد والناس تقول عيدك مبارك كل عام وانت طيب. المهم انا بتوكل عنك الحين بعدين ضحيتي مربوطة بس بضحي بيك ان شاء الله. تعال هنا، حتى بالعياد تبغى تلاعبني؟ حتى بالعياد؟ إذا ما تعرف الفرق ما بين عيد الأضحى وعيد الفطر أنا اللي بعرفك إياهم زي ما زين. سويلم استهدى بالله، سويلم استهدى بالله الله يرضى عليك، خربط لي كوتي. مالك سويلم وش فيك؟ انا وش سويت الحين بذمتك وش سويت؟ الحين انت يا ما رمت على هذا الاسم ناشع رديت على هالفقير، لكن ما قيل ابوي يا ما رمت ترقص قالت والله الارض عويه. شو قصدك بالارض؟ شو قصدك بالارض عويه يا خاشع؟ انت بتعلمني العسكرية وطريقه التحقيق. انا ما سويت شيء، أنا حبوب الفريق. قفعة تقفعني، لا قفعة ولا قفعتين ولا ثلاث قفعات. خيبة تخيبني، لا خيبة ولا خيبتين ولا ثلاث خيبات. أنا طيب، أنا ما سويت شيء، أنا ما سويت شيء. شفت القبر ينفذ وسديته. ونزع الأجوبة من صدور المستبيحين. غلط غلط، أنا غلط. روح روح روح، تعال وين ساير؟ من هالصوب، من هالصوب سر، من هالصوب. الله أكبر، كلهم ربعك؟ روح قلنا لك روح. بس غدرتكم زي اوادم جايينك على ابوك. ما شاء الله يا مكترهم، جايينك زيادة. بسرعة حط زين ولا مو زين؟ اوه ذهب ذهب ذهب. روح لا تاخذ تعطيه، روح روح من الصوب. مرحبا يا سيدي، مرحبا طال عمرك. حيك يا سيدي، تو ما نور المكان. يا حي يا حي.